فرق النفس. وهذا الحديث الحقيقة كان سبق أن أثير في أكثر من مرة الحقيقة، على اعتبار أن الشباب نعم خسر 6 نقاط أمام النصر، لكن في ذلك الدوري النصر استطاع التقدم. الحارثي يعدي وخطأ موجود وإشارة من الحكم المساعد، يبدو لي هناك بطاقة وركلة جزاء. برافو حكم اللقاء، لم يترك الحكم المساعد، رجع له حتى لو كان هناك خطأ في احتسابه أو خطأ خارج المنطقة، المساعد يقول له لا. وهذا الشيء الرائع. محمد العبكري أمامنا حكم درجة ثانية، ولكن شوف رأى أنه الحارثي أصيب أو تدخل والإعاقة كان داخل منطقة الجزاء. نعم يتدخل في قرار الحكم، يعطي. نشوف الاستمرارية، شوف التدخل وين، داخل منطقة الجزاء. والله برافو من المساعد الحقيقة. شوف هنا المتابعة، والحكم المساعد دقيق كان في الكرة الماضية. شوف سعد لما حاول يعدي، وهنا شوف التدخل داخل منطقة. نعم يا عواجي، ولكن برافو عليك، الاستعانة بالمساعد ليس عيب ولا استنقاص من قدرك ولا من حقك. هنا عودة والسعران مع فيجارو قبل البيض أيضا بطريقة ودية، يقول أشوت عنك يعني السعران يعني بطريقة لبقة، بطريقة رائعة الحقيقة. على العموم هي ركلة جزاء موجودة. شوف الحارثي هنا التدخل الأول، تابع التدخل الأول، وهنا التدخل الثاني داخل منطقة الجزاء. هادي يحيى اللي تدخل في الكرة الماضية. هنا النقلة، هذا أمامنا النقلة في تاريخ النصر الحقيقة، بعد ما كان النصر وين أصبح وين الحقيقة مع هذا الرئيس، مع الأمير فيصل بالتركي. على العموم نتابع في قاروة يعملها في مرمى الشباب ولا لا. نتابع في قاروة، شوف يلعب كرة، الله جول نصراوي. فيكتور فيجارو يعملها على يمين حارس المرمى من خلال ركلة جزائية، شوف فيجارو يعملها على يمين حارس المرمى. حسين شيعان على يمين الحارس من خلال ركلة جزائية. فيجارو مع الدقيقة 10 يعملها للنصر من ركلة جزاء يقدم الفريق النصراوي. شوف الإعادة وشوف التنفيذ، والنصر ريعة للأمام من باسكال، والحارثي يستلم السهلاوي للخلف، عدت عند الدوخي، ممكن تأتي العرضية خطيرة. الحارثي يعملها برأسية مثالية بعد عرضية من أحمد الدوخي. سعد الحارثي يأتي بهدف من خلال رأسية مع الدقيقة 39. سعد الحارثي برأسيته اللي يصل للهدف رقم 5، يبحث عن هداف أيضا للبطولة. شوف الحارثي وشوف رأسيته المثالية، برافو، تحكم عالي. شوف عرضية المثالية والله من الدوخي، يبحث. شوف القائم الثاني بعيد عن المدافعين، لعبها برأسية. شوف الرأسية مرت أيضا ما بين قدمي حسن معاذ، مرت للمرمى القريني. الأول سريعة في الجانب الأيسر، الشباب باستغلال مساحات بعد التقدم النصراوي. مرور سليم داخل منطقة الجزاء، الدوخي يتابع ولكن الكرة مبعدة وركلة جزاء موجودة لمصلحة عبد عطيف. بعدها أيضا تدخل ما بينه وما بين الدوخي، وهنا القريني في اللقطة الماضية وركلة الجزاء الثانية في هذا اللقاء الأولى كانت النصر، سجلها في قاروة. وهنا شوف الدوخي ما بينه وما بين عطيف، وحكم اللقاء احتسب ركلة الجزاء. هنا المحاولة، هنا المتابعة، المسك اللي كان ما بين عبده وما بين الدوخي لقمصان في اللاعبين سواء الدوخي أو عبده، ولكن ركلة الجزاء جاءت من منع عواجي مع الدقائق الأخيرة في الوقت بدل الضايع. شوف التدخل، شوف الشد اللي كان موجود ما بين الدوخي وما بين عبد عطيف. الدوخي
شد عبده وعبده شد الدوخي، ولكن حكم اللقاء وجد أن ركلة الجزاء موجودة للشباب. عبده عطيف تقليص الفارق ل 2-1، ولا الحارس عبد الله العنزي يكمل ابداعاته. عبده عطيف، عبده، جول شبابي، جول شبابي من ركلة جزاء كما فعلها في قاروة، فعلها عبده عطيف. و2-1، 2-1. شوف عبده عطيف على يمين حارس المرمى يعملها بركلة جزائية. إذا هدف لمصلحة الفريق الشبابي بالوقت بدل الضايع من خلال ركلة جزاء، ركلة جزائية هنا. عبده عطيف في التنفيذ وفي المرمى مباشرة من خلال شوط المباراة الأول، من خلال ثواني الأخيرة. مرعي عواجي الحارث يقود هجوم نصراوي، الحارث يبحث عن السهلاوي، يفضل انه يعدي. تمريرة باسكال نقلت في قاروة خطيرة للنصر، محاولة داخل منطقة الجزاء في قاروة، يعدي تسديدة، جول سهلاوي، سهلها السهلاوي، سهلها بثلاثية في مرمى الفريق الشبابي. 3 النصر، السهلاوي محمد السهلاوي بعد تسديده. شوف ما بين في قاروة، نتابع اللمسة من أول، ما بين باسكال في قاروة. شوف النقلة، شوف التمريرة، عاد بعد ما ضرب دفاعين مررها، وتسديدة باسكال سليمة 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 سليمة. السهلاوي في موقف سليم وهدف سليم لمصلحة الفريق النصراوي. هدف، إذن هدف للنصر، هدف ثالث عن طريق السهلاوي مع الدقيقة 73 يأتي عن طريق محمد السهلاوي. إذن